وتعهنا أصد عين محامين وين أنا الله أصد عين محامين وين أنا خويا برايا علي المجد والنزل. اي والله خويا انا خبره ما ياك خبيره ماك خبره ماك اي خبره خبره ماك خبرك خويا خبرك من رأيت يا البرالي برالي وحياتك شاد السود اللي يا ابن امي يا ابن امي انا طبعي تنولد تحشم بابوها تسمعني الله خويا طبعي تنولد تحشم بابوها خويا ولا غايب عليه يودخوها او زينبكم يا هل زينب زبوها. شوفوا شلون هذا البكاء، شوفوا البكاء الامام الحسين ايش قد اله شينيه. خويا طبعي طبعي تنولد حشم بابوها ولو غايب عليه يودب اخوها او زينبكم يا هل زينب زبوها. الله يا ابن امي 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 انا علي علي خويا علي توم العوادل من مران. شلون شكوها بالسبيل تشكي حالها القمر العشيرة علي تومي العواذم خويا العواذم من مران ما بين الزلم مخصوب وطران خويا حس نظراتهم بختك يا وذران. اي والله يا ابن امي يا ابن امي يا ابن امي يا ابن امي انا بس وياي بس وياي دهرجت عرب. زينب هاي ابويا الله بس وياي دهرجت عرب شفت خوان متوسد الدرب عقب عزي ودلال بالخراب. خويا ترى يخف شان الثجيل وبيكم عيون. والله صحيح يخف شان الثجيل وبيكم عيون تشرحون القلب لما تقبلون تخلوني غريب شلون ترضون. اي والله خويا انا على الخوان على الخوان قلت اطرش والسيمر يخلصوها ويحلوها التحير يا خويا براكم كلش يا خيمر. خويا.